الفرخة اللي انت شايفاها ديت انا بلجأ لها دايما في العزومات والمناسبات. اسهل واسرع وانجز تتبيلة وتسوية، مش عايز اقولك بقى من طراوة اللحم لقرمشة الجلد، ولا كأنك مسويها في حفرة مندي. ومن غير ما تولعي الفرن ولا تحطيها على الفحم، هنسويها في الاير فراير. السر كله في التتبيلة اللي احنا هنعملها النهاردة. هخليكي تاكلي فرخة تتحدي بيها الجيران والحبايب والمنطقة كلها كمان. فرخة فتاك. يلا بينا نسمي بسم الله ونخش مع بعض على طول على التتبيلة بتاعتنا العظيمة. بولة فاضية بنحط فيها معلقتين من الزبدة البلدي، وبنحط البهارات. عندي توم باودر، وعندي زعتر وروزماري، بصل باودر، وعندي ملح، بهارات فراخ، وعندي جنزبيل وبابريكا وفلفل اسود وكركم وكاري. معلقه واحده من كل حاجه. انزلي بالتوابل ديت على الزبده دايركت على طول. وهستخدم بقى كمان دبس رمان من روما، منتجات طبعا روما، سواء جبنه موتزاريلا او دبس رمان، ولا غلطه، بكلمكم بالامانه يعني. بنقلب دبس الرمان مع البهارات والتوابل لغايه ما تديني الخليط اللي انت شايفاه ده. بنجيب بطاطس وبنقطعها، لو احنا عندنا الاداه دي بتاعت التقطيع دي اسمها نوازيت او سكينه نوازيت، بتطلع لي الخضار شكله حلو قوي. وعندي جزر وفلفل وشويه بصل. والفرخه بتاعتنا اتغسلت واتظبطت وبقت تمام التمام. وعشان كمان اي طيور عندك ما يبقاش فيها اي ريحه زفاره، حط في محلول النقع كيس نسكافيه. القهوه بتمتص اي ريحه زفاره يا جماعه. وبنشفها كويس جدا، ونبتدي نوسع سكه كده ما بين الجلد واللحم. وبحشي بالمعجون اللي احنا عملناه بتاع الزبده والتوابل، اللي ولا بيحتاج لبشر بصل ولا طماطم ولا لدموع ولا وجع قلب. واحشي كده ما بين الجلد واللحم، وبصوابعك كده افردي المعجون دوت، وغذي وشبعي الفرخه بيه. وبعد ما تبلت الفرخه بتاعتك بكل سهوله ويسر من غير اي تعب ولا مجهود، تعالي نحشيها شويه خضار، ونخلي العصاره بتاعت الفراخ ديت تنزل تسوي الخضار، هيدينا طعم من ورا العقل. تعالي كمان اما نربط الفرخه بتاعتنا بالدباره كده زي ما انت شايفه، عشان تطلع بنفس هيئتها كده وما يكونش فيها اي مشاكل. بمسك الدباره وبجيبها من تحت الفرخه، وابتدي اربط الصدر مع الجناح زي ما انت شايفه كده. تعالي كمان اما نكتف رجليها عشان تطلع من غير اي مشاكل، وتطلع بنفس هيئتها قبل التسويه، بنفس المنظر ده كده. بنحضر الاير فراير بتاعنا، ولو فاض مننا اي شويه خضار بنحطهم في الارضيه بتاعت الاير فراير، ونعمل للفرخه العظيمه ديت سرير من الخضار ننيمها عليه، ونقول لها خش يا غاليه وترجعي لنا بالف سلامه. وبعد التسويه بتخرج معاكي احلى فرخه، جلدها مقرمش وجوسي وجميله وريحتها حلوه وما فيهاش اي مشاكل، من غير تعب ولا مجهود. ممكن تقدميها مع الرز المعمر، او تقدميها مع البطاطس، او كمان ممكن تحط لها شويه شعريه بالمكسرات. كل الوصفات ديت موجوده عندنا على الصفحه، خش اتفرجي وقدميها زي ما انت عايزه. فراخ جلدها مقرمش طعمها بيخطف العقل. اتمنى تجربوها، وصفه معتمده بجد هتعجبكم. تعالوا اما نقدمها مع الخضار اللي احنا عملناه في الاير فراير. بحط الفرخه في الطبق زي ما انتم شايفين بالشكل ده، وبنقدم جنبها الخضار اللي اتسقى من العصاره بتاعه الفراخ ودايب وشارب من التتبيله. طعمه هيتاكل قبل الفراخ. بصوا بقى، قدموها جنب اي حاجه، هي جنب اي حاجه طعمها يجنن. الف هنا وشفا عليكم. وصفه من الوصفات السهله السريعه البسيطه اللي مش هتاخد منك وقت ولا مجهود. ولو وصلتوا لحد هنا في الفيديو اخواتي وحبايبي، انا عارف ان انتوا مش محتاجين توصيه، وعارفين ان اللايك والشير بيدعمني جدا. فاعملوا لايك وشير للفيديو دوت. وبفكركم لو اول مره تشوفوا وصفاتي، اعملوا لايك للصفحه عشان ينزل لكم كل وصفاتنا الجديده. اشوفكم ان شاء الله في وصفه جديده، والاهم من كل ده اسيبكم كمان في حفظ الله. السلام عليكم.